السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما يا رب. ايه رأيكم حبايبي في الجمال والحلاوة؟ بجد مستاهلش لايك على الجمال ده. يلا بقى حطوا اللايك وكومنت حلو كده زيكم وفرحوني كده. بجد كومنتاتكم وتعليقاتكم الجميلة بتفرحني وبتسعدني وبتكبر بخاطري. هنسمي الله، وقبل كده ما ندخل على الفيديو بتاعنا الجميل نصلي على الرسول الكريم عليه افضل الصلاة والسلام. زي ما انتوا شايفين يا حبايبي انا عملت الفطير المشلتت الجميل ده. بمكونات بسيطة جدا جدا، معانا كيلو ونص دقيق، وهنحط عليهم كيس بودر وشوية ملح وشوية سكر صغيرين، وبنعجنهم كده كويس ونلت فيهم زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. طبعا يا حبايبي الفطير كل ما تلت فيه يطلع معانا حلو خالص ومورق ما شاء الله. ما خدش معايا اي وقت والله يا حبايبي، ما خدوش نص ساعة ما شاء الله. عجنتهم وقطعتهم وسويتهم بألف هنا وشفا يا حبايبي للي هياكل. يلا بقى فرحوني بتعليقاتكم الجميلة اللي بتفرحني وبتكبر بخاطري. هنمسك، طبعا نزلناها على الرخامة عشان نعرف نلت فيها، وطول ما هي ماسكة في ايدينا كده نلت فيها يا حبايبي لحد كل العجين ما يفصل ويسيب من ايدينا اهو زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. كنت محتارة في الأكل يا حبايبي، قمت بسرعة عجنتهم وفردتهم وسويتهم، ما خدوش أي وقت. هنا هنقطعهم الكيلو ونص 4 كور. طبعا أنا يعني أنا ما بفردش الكيلو فطيرة واحدة، أنا بقطعه كده 4 كور وبفرده يا حبايبي. وهتشوفوا معانا هنحضر ايه نفرد بيه. معانا كده حوالي ربع كيلو قشطة، هنمسكه كده نسيحه مع شوية زيت صغيرين. مش حابة تحط زيت خلاص حتة سمنة، ونفكهم كده على النار بس يا حبايب قلبي زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. وهنا هنبدأ نفرد الفطير بتاعنا بعد ما ارتاح. احنا طبعا بنقطعه ونسيبه يرتاح شوية حوالي 10 دقايق كده او ربع ساعة. وهنا شوفوا يا حبايبي عاملة ازاي، بسم الله ما شاء الله. ولو اتقطعت معاكي ما تخافيش، يعني هي يعني بتتفرد معانا ما شاء الله. شوفوا بسم الله ما شاء الله. نحط السمنة بتاعتنا بقى ونطبق الفطيرة ما شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد. احنا فردنا اول واحدة وهنمسك التانية كده نفردها كويس برضو، وهنحط الفطيرتين مع بعض. لو عايزينها فطيرة كبيرة هنحطهم مع بعض، لو عايزينها عادة صغيرة زي ما هي هنفرد كل واحدة لوحدها. ما شاء الله الفطيرة هتعمل اقل من نص كيلو، بس طبعا انا عايزاها كبيرة هحطهم كده مع بعض. بسم الله ما شاء الله على الجمال والحلاوة بجد. يعني عملته ما خدش مني اي وقت وكان جميل جدا يا حبايبي ومورق تقولوا يعني مفيش احسن ولا اروع من كده. هنمسكها كده نطبقها زي ما انتوا شايفين، ونجيب صينية ونحط الفطيرة بتاعتنا الجميلة فيها. طبعا انا خليه المطبخ عشان السمنة لو وقعت ولا كده ما يبقاش يعني ما تعملش في السجاد حاجة. وزي ما انتوا شايفين رافعين الطبلية على جراكن مية اهو ما شاء الله عشان تبقى عالية معانا. ما شاء الله. وهنا بقى هنسوي الفطيرة. الله الله. هنا بقى نقول له يا سيدي بسم الله ما شاء الله. شفتوا الجمال؟ شفتوا عامل رفع ازاي في الفرن ما شاء الله ما شاء الله. بجد تسلم ايديا. يلا بقى لو عجبكم الفطير بتاعي شجعوني يا حبايبي. لو وصلتوا معايا لحد هنا لايكات كتير وكومنتاتكم الجميلة الحلوة اللي بتفرح. شوفوا ما شاء الله. هنسويها دي اول فطيرة كده حطيناها تستوي والنار هادية يا حبايبي. شوفوا ما شاء الله. اللهم صل على النبي. بسم الله ما شاء الله جميلة جدا. والنهاردة يعني اول مرة اعمل اكلة والله مش تتعبني خالص زي ما وقفتي في المطبخ طول النهار. ما خدوش معايا اي وقت، واتغدينا واتعشينا كمان منهم ما شاء الله. شوفوا يا حبايبي عاملة ازاي في الفرن ما شاء الله ما شاء الله. بجد حبايبي ما استاهلش لايك منكم. يلا بقى حطوا اللايك يعني وادعوا لي دعوة حلوة كده في الايام الجميلة دي لعل الله يستجيب لكم. وهنا بقى هنطلعها من الفرن اول واحدة يا حبايبي ما شاء الله. شوفوا عاملة ازاي جميلة جدا وعجبت الولاد وعجبتنا والله. ويعني كان في ناس عندنا اكلوا منه ما شاء الله عجبهم جدا. بجد تسلم ايديا وحياة عيني. اهو ده بقى الفطير الجميل اللي يتقال له يا سيدي اللهم صل على النبي. شفتوا وهي بعد ما طلعت من الفرن عاملة ازاي ما شاء الله. يلا يا حبايبي كده فرحوني باشتراكاتكم الجميلة وادعموني يلا عشان قناتي دي تكبر. قناتي مش هتكبر غير بيكم.
وهنا يا حبايبي هنحط الفطيرة التانية وهنفردها في الصينية ما شاء الله، وعندنا حتة قشطة باقية هنحطها على وش الفطيرة ما شاء الله زي ما انتوا شايفين. دخلناها الفرن ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. شوفوا يا حبايبي بعد التانية الفطيرة دي الأولانية بقى رجعت لها تاني من جمالها ما شاء الله يا حبايبي، حاجة فاخر من الآخر. وحطينا التانية في الفرن هوريها لكم يا حبايب قلبي بعد ما تستوي ما شاء الله. الفطيرة دي كيلو الا ربع من الدقيق، انا عملتهم كل كورتين يا حبايبي، جمعتهم في فطيرة واحدة. فالفطيرة دي كيلو الا ربع، طبعا هي لسه طالعة من الفرن تحس ان السمنة بتاعتها كتير بس هي مش كتير. بعد ما هديت شوية كده يعني الفطيرة شربت السمنة بتاعتها الجميلة دي. وطبعا انا مكترة فيها السمنة البلدي مدياها ريحة والقشطة وحلاوة، مفيش احسن من كده. هنا الفطيرة التانية استوت اهي وطلعناها من الفرن ما شاء الله عليها، حاجة فخر من الآخر. ينفع بقى أفتح محل فطير يا حبايبي؟ يلا بقى قولولي كده في الكومنتات. أنا عايزة أعمل فطير وأعمله للناس كده ويعني أبيعه. أهو مشروع يعني يساند على العيشة. لو شكل الفطير بتاعي حلو كده وعجبكم يا حبايب قلبي وصنعتي فيه حلوة، قولولي كده في الكومنتات. لو وصلتوا معايا لحد هنا انا عايزه اعمل الفطير بس هحسبها تكلفتها قد ايه، ولو هلاقيها يعني جايبه معايا ربح كويس او كده ممكن افكر اعمل المشروع ده. هو والله مش متعب. وكمان في طريقه تانية غير الطبلية، بتجيب صينيه وتحط عليها الفطير برضو بتفردي ما شاء الله وترفعي الصينيه على اي حاجه برضو بتطلع معاك مورقه وجميله وطعمها مفيش احسن ولا اروع من كده. لو انت حباها بالسمنه البلدي بنعملها، حباها بالسمنه العادي برضو بنعملها، وكل حاجة بسعرها يا حبايب قلبي. بسم الله ما شاء الله. يعني الواحد عايز يعمل حاجة، انتوا عارفين الدنيا بقت غالية وبقت الأسعار نار، فالواحد عايز يعمل أي مشروع يعني يسند في المعيشة. طبعا أنا منزلة فيديو خضار امبارح يا حبايبي يوم السبت. لو عايزين تشوفوه شوفوه يا حبايب قلبي برضه هتستفيدوا. نزلت اجيب سمك، فالسمك جبت سحب برتقان، جبت طماطم، جبت حاجات بطاطس. فقلت اصور الفيديو يا حبايب قلبي وتشوفوه ان شاء الله يعجبكم وتستفيدوا من قناتي والله يا حبايبي فيها حاجات كتير تستفيدوا منها. لو وصلتوا معايا لحد هنا يا حبايبي يلا بقى حطوا اللايك وكومنت حلو كده زيكم. شوفوا يا حبايبي تورقة الفطير عاملة ازاي ما شاء الله، بجد جميل جدا. بسم الله ما شاء الله، شوفوا عاملة ازاي، خفيف كده وجميل بسم الله ما شاء الله. وبكده يا حبايب قلبي انا خلصت الفيديو بتاعي، يا رب يعجبكم وينول اعجابكم. ولو عجبكم يا حبايب قلبي يلا بقى شجعوني بكومنت حلو ودعوة حلوة، لعل الله يستجب لكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.